اهلا وسهلا البنات، اهلا وسهلا الميمات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مبروك علينا الشتيوه. الحمد لله والشكر لله، ربي رحمنا بهذا الشتيوه، اللهم لك الحمد. نبدا معكم النهار ديالي بالصلاه على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. المهم اختي تشوفوني مكبطعت البنات، تبارك الله ما شاء الله. طاحت الشتيوه بارده. هو اصلا انا عندي الدار واخا صغيره بارده، فجات عندي الصديقه ديالي قالت لي سبحان الله الدار صغيره وبارده، ولكن فاش طاحت الشتا جا البرد شويه قاصح، الحمد لله والشكر لله. صباح ديت ريتاج للمدرسه حيت اليوم قراو. ديت ريتاج المدرسه، عرفتو رجلي ركابيه حسيت بهم جمدوا عليا في الطريق. ايوا الحمد لله والشكر لله. والله الا الشتا رحمه من عند الله، تيرطبوا القلوب، ومسكينه هذيك البكمه كتلقى ما تاكل وبزاف د الحوايج. راه الشتا معاها غير الخير، اللهم لك الحمد والشكر. المهم اخواتاتي جيت اختي بدينا في التحديات. فينكم البنات؟ فين صحاب الحصالات؟ بعدا قبل ما غنقول لكم البنات التحدي، غادي نشرح لواحد الاخت خلات لي تعليق. هي خلاتو لي في قناه حياتي مع بناتي، قناتي الاولى ماشي هنا. وواحد الاخت قالت لي سناء راه حنا اللي في حياتي مع بناتي هما اللي معاك. انا اختي مرحبا بكم وعلى راسي، ولكن عندي شي اخوات جداد، حيت بعض المرات كيكتبوا لي في التعاليق واش اختي عندك قناه واحده اخرى. داكشي باش كنعرف راه كاينين شي وحدين اختي ضياف جداد، مرحبا بهم. انت اختي نعرض لكم، شوفوا كنت نعرض لكم كاع طاق دابا راه ما يكفيكمش سالا. نعرض لكم اختي تميرات، ها انتم اختي بصحتكم وراحتكم. ايوا اللي دخل عندي مرحبا بيه، والله يوقف معاكم، والله يسهل عليكم. انا كنقولها لكم دائما واقفين معايا، ربي يوقف معاكم دنيا واخره. اي واحد يتمنى شي حاجه الله يسخر له فيها ويسهل عليه. ودائما اي حاجه بغينا نبداوها كنقولها لكم دائما البنات، هو توكلي على الله وتفوضي امرك الله. صلي جوج ركيعات وقولي ربي غنبدا هاد الحاجه، راه يسر ليا فيها، وربي راه تيدير غير اللي فيها الخير. اي حاجه كتابت راه الا فيها خير، بما انك توكلتي على الله وعاد بديتي ديك الحاجه الا وفيها خير. بعدا غنجاوب واحد الاخت قلت لكم كتبات لي في قناه حياتي مع بناتي، قالت لي سناء ميكتي على القناه الاخرى على هذه، يعني ما درتيش تحديات؟ ها رمضان جاي، العيد الصغير العيد الكبير، ما عرفتش واش ما متبعاناش ديما ولا لا. شوفوا البنات، انا فيا ما نجي كل نهار نقول لكم تحدي، يعني نعطي تحديات الاخوات اللي هكايا، واخا انا ما استطعتش نديرهم نشاركهم معاكم. وخليوها لي في التعاليق الا بغيتوا نبقى نعطيكم تحديات، لان بزاف تيقولوا لي سناء يعطينا التحديات. انا كنقول شي تحدي اللي نقدر عليه هو اللي نشارك معكم، ولكن لا، غادي نحيد هذه الفكره، غنبقى نشارك معكم تحديات اللي يقدر عليهم يديرهم. يعني واخا انا يعني ما استطعتيش نديرو، ما نحرمش الناس اخرين. المهم نعطيو افكار لبعضياتنا، ولا رزقني الله نقدر نزيد معكم انا تحدي. بهذا ديال اليوم ان شاء الله باذن الله اللي غادي نشارك معكم اليوم، غادي نتوكل على الله ونطلب ربي يرزقني وغنديرو معاكم. وان شاء الله جايين تحديات، لان كيطلبوني بزاف الاخوات سناء ما بقاتش كديري لنا التحديات. شوفوا البنات، ماشي ما بقاتش كندير، انا كنقول صافي تحدي انا ما قادراش عليه ما نديروش للبنات، ولكن لا، كل واحد والصالير ديالو. كاين اللي كيقدر من فهمتوا، خصني نخدم على القناه، يعني حتى ما درتش انا داك التحدي يستافدوا وحدين اخرين. ان شاء الله غنبقى نعطيكم تحديات تقسيمات، وغنحط لكم المرتي اللي انا طلبوها مني في هذا الفيديو هذا. والبنات اللي بغاو يدخلوا للجروب غير هو غادي تصبروا معايا، شوفوا الله يسهل عليكم. غادي نحط لكم النمره، ولكن اي وحده دخلت عندي ما تكتبليش غير اختي دخليني للجروب اولا تصيفط لي اوديو اختي دخليني للجروب، لا صيفطي لي سميتك باش ندخلك، لان ما يمكنش ندخلك بلا سميه. ما غاديش تقبلي في الجروب، ما يمكنش تدخل نمره بلا سميه. صيفطي لي معها اختي السميه وندخلك. مرحبا والف مرحبا. بقاش كنعيا ملي كنبقى نلقاها غير اختي دخليني للجروب ونولي نصيفط لها اختي صيفط لي السميه ونسايلها تصيفط لي السميه، ونقدر نكون مشغوله. ولكن صبروا، راه كيدخلوا بزاف وعندي تليفون واحد، يعني نقدر ما ندخلش كلشي في نهار واحد، نقدر المهم ندخل شويه بشويه، باش ماشي اللي ما دخلتهاش في الوقيته بالضبط تقلق. راه غندخلكم ولكن كل مره شويه. راه شوفوا حتى نتوما التمسوا ليا العذر، عندي تليفون واحد كنصور به، كندير به المونتاج، كنحط به في هذه القناه، كنحط به في تيك توك، كنحط به في الفيسبوك. المهم الاخوات اللي بغاو يدخلوا عندي التيك توك مرحبا بكم والف مرحبا. واخا راه قلت لكم الاغلبيه من قناه حياتي مع بناتي، غنخلي لكم الرابط ديالو، وغنخلي لكم شنو اخر صافي نخلي لكم الرابط ديالو. الفيسبوك راه حياتي مع بناتي بالعربيه، وفيها التصويره اللي عندي في قناه حياتي مع بناتي، هذا هو اللي كاين. ولا بغيتو تا نحط لكم الرابط نحطو لكم، ولكن ما كنحطش فيه هاد الفيديوهات، كنحط فيه الروتينات ديالي. غنجاوب ديك الاخت. حنا اختي هي انا اللي تخلطوا لي العرارم، واما ديالي كنت حاطه في الكوزينه. هي هذه، هي هذه راه معلمها لي ريتاج، بقاش انا شريتهم تقريبا هما مخالفين ولكن نسيت. بالنسبه اختي غنجاوب ديك الاخت، وسمحوا لي عاد ندخل في التحدي. التحدي اللي قلتي لي ديري لنا العيد الكبير، انا ما بديتش معاكم
وسمحوا لي حيت كنهضر غير كنوضح باش ما يقولكش لا كتهضري بزاف، راه ضروري خصك تشرحي اي اخت كتبات لك شي حاجه تعطيها وقتها. انا القناه ما بديهاش يعني عام ولا عامين ولا فيها اقتصاد باش غنبدا لكم مثلا العيد الكبير نوجدوا العيد الكبير، فهمتوا؟ يعني انا يلاه بديت واقيلا دابا شي 3 شهور ولا هكا، ولا ما كان شي 3 شهور تقريبا فاش بديت هادشي د الاقتصاد. ما جاتش نبدا لكم بحال دابا رمضان درنا تحدي رمضان، راه البنات هو هذا التحدي ديال رمضان. يمكن هاد الاخت ما متبعاناش، راه حنا دايرينو على قدر جهدي وجهد الاخوات، دايرين 2 درهم 3 جوج دراهم لربع، المهم كل نهار درهم كنزيدوها، بحال دابا الاثنين كنبداو بدرهم 3 جوج دراهم لربع 3 دراهم، وهي غاده حتى كنوصلوا للحد كتجينا 7 دراهم، كنرجعوا لاثنين عاوتاني درهم وهي غاده. هذه راه درناها ان شاء الله باذن الله الا كنا من اهل الدنيا رمضان ودايرين كرتونه رمضان. يعني ما نقدرش نزيد شي حاجه اخرى مثلا العيد الصغير، ولا راه الله يكون في العوان الناس يعني اللي موفر راه غيلوح في هذيك اكثر. ما نقد انا المهم هادشي اللي درت، ما جاتنيش ندير لكم العيد الصغير. ها هي هذه حيدنا هذه رمضان. بالنسبه قلتي لي اختي ديري تحدي العيد الكبير، شوفوا العيد الكبير انا قلت لكم ما بديتش معكم التحديات من العيد الكبير، حتى على الاقل خصك فتره عام باش الانسان تيوفر شويه. ما يمكنش تقولي الانسان تحط مثلا 400 درهم في الشهر ولا 500 درهم، راه بحال تجمع لك دابا في هاد الشهور من هنا للعيد تجمع لك فلوس الحولي. علاش قلت انا ان شاء الله باذن الله الى ربي رزقنا الصحيحه وطولة العمر فاش يوصل العيد الكبير يدوز غادي نبداو تحدي العيد الكبير، حيت انا عاد توكلت على الله في هذه القناه ديال التحديات رصياريتاج. سمحوا لي البنات واحد الدقيقه نسكت هذيك. سمحوا لي بنت كتلعب بواحد الرينغ لايت خاسره، هو حيدتها لها باش تهنيني تخليني نصور خاطري. قلت لكم البنات ديك الساعه ان شاء الله نبداوه. حنا دايرين هذه انا كنشرح لديك الاخت والاخوات الاخرين اللي دخلوا جداد. هذه راه حنا بديناها في شهر 9 5 دراهم في النهار، قلنا ان شاء الله غتفتح على عام. اي وحده دارتها لواحد الهدف، ما درناهاش يعني مثلا بحال دابا هذه درناها رمضان هذه درناها العيد الكبير ولا لا، كل وحده في الجروب اتفقنا بان هذه ديال 5 دراهم في النهار غادي تكون لواحد الهدف. كل وحده وشنو بغات، اللي بغاتها تحلها في العيد الكبير، اللي بغاتها غتحلها مثلا في الدخول المدرسي، اللي بغات تحلها تسافر بيها، اللي بغات تحلها تشري بيها شي حاجه. المهم كيبقى كل وحده غدير بها اللي يسلكها. حنا درنا غير 5 دراهم في النهار على حساب الناس الله يكون في العوان. قلنا كل وحده تحلها فاش بغات، تقدر اللي باغاها العيد الكبير تحلها في العيد الكبير، اللي باغات تحلها في العيد الصغير واخا ما تكونش يعني كملات العام. المهم حنا دايرينها على اساس عام، يعني ان شاء الله باذن الله نقدروا نحلوها في الصيف. كاين اللي كتبغي تسافر يعني مثلا كاين شهر 7 8 9 تقدروا تحلوها في الصيف، كل وحده تحلها في الوقيته اللي بغات. هذا مكان اختي، وان شاء الله غادي ندير لكم تحديات. التحدي البنات اللي غنديروا اليوم ان شاء الله نتمنى خواتاتي تتفرجوا في الفيديو باش تسمعوني مزيان. غنديروا ان شاء الله تحدي ديال زيت البلديه، تحدي اختي ديال زيت العود. طلبوه مني بزاف الاخوات وقلت علاش لا، يعني يلا هذه الفتره ديال الزيت راه كاين اللي دابا لحد الساعه باقي عاد تيطحن الزيت. نتوكلوا على الله كما قلت لكم، نتفوضوا امرنا الله ونبداو ان شاء الله. واخا كاين اللي يقول لي ضمنتي عمرك العام الجاي، ان كاينين هاد التعاليق تيجيو شي جوج دائما واش نفس الكونط ولا تيبدلوا لي كونط. تيقول لك مثلا اختي اعمر بيد الله، ولكن حنا الوقت بغاتك الدرهم تضربي لها 1000 حساب والتقضيه تضربي لها 1000 حساب والحانوت ضربي له 1000 حساب، لحقاش راه الا ما درتيش هكا ما غتشريش الزيت. انا شخصيا هاد العام ما شارياش، ما نحلف على نص السيطرو اللي شريت وداك جوج يطرو اللي صيفطات ليا ديك الاخت الله يجازيها بخير. علاش ما نديروش حتى حنايا؟ قلت انا غادي نديروا واحد التحدي، اي وحده فيكم تشري حصاله هكايا غادي نديرو 100 درهم للشهر، لان طلبوني اخوات. واحد الاخت قالت لك ديريه لنا بالشهر، ماشي اخت زعما بزاف التعاليق، وواحد الاخوات قال لك بغيناه بالاسبوع. انا قلت غنديرو 100 درهم للشهر، يعني ان شاء الله غنبداوها دابا شهر 12 ونقدروا نحلوها في شهر 11 ديال العام الجاي ان شاء الله الا طول لينا ربي العمر، اولا شهر 12 راه غتكون عام. وخا نجمعوا البنات باش نشريو غير 10 يطرو الزيت ولا مثلا قنطره الزيتون. المهم راه تبارك الله الا درنا 100 درهم راه 12 شهر راه 24000 ريال، غادي نشدو 100 درهم في الشهر. اللي بغات تحط بالاسبوع غادي تحط اختي 25 درهم في الاسبوع. هذيك 100 درهم غادي تقسميها، لان كاينه اللي عندها مدخول ديال فهمتوني مدخول ديال الاسبوع. اللي بغات تحط بالنهار المهم غتجي اقل من 5 دراهم، ما عرفتش بالضبط ما حسبتش، حيت 5 دراهم غتجي 150 درهم. المهم غتحسبي شحال جايك في النهار وحطيها بالنهار. ولكن انا كنقول من الاحسن تحيد في الشهر، اللي ما عندوش المدخول ديال الشهر يجمعها الاسبوع. بحال دابا عندك مصروف ديال النهار بقيت تحطي في شي حاجه، وفي الاسبوع 25 درهم غتحطيها. عندنا الشهر فيه 4 الاسابيع، هي هذيك 100 درهم. ان شاء الله باذن الله كما قلت لكم
نديروها للزيت البلديه، لزيت العود. دايرين هذه ديال رمضان، دايرين هذه ديال ان شاء الله كل وشنو غيدير بها. دايرين ان شاء الله كرتونه رمضان دابا نشاركها معكم. والتحدي الكبير اختي هو ديال قراءه القران. نتمنى خواتاتي تكونوا باقي مواظبين عليه. انا مازال البنات ما ختمتش باش ما نكذبش عليكم، لان انا ما قارياش، كنقولها لكم دائما، يعني بحال كنتهجى كنقرا بشويه عليا وكنحاول ندير جهدي باش نختموا ان شاء الله قبل اول السنه، حيت قلنا ان شاء الله نختموه قبل العام الجديد. ونطلب ربي يعاوني. انا البنات ماشي قاريه، راكم عارفين اللي كيكون قاري تبارك الله كيقرا بخفه. انا كنقرا كنتهجى، واخا قالوا لي عندك اجر كبير الا تهجيتي او وحده ولا الا صليت كنقرا. المهم كنحاول نقرا، غير هو يعني مازال تقريبا. يلا وصلت هنايا، ولكن ان شاء الله ربي غيعاونني وغادي نختمو. حتى هو ما نساوهش البنات ضروري، واخا فاش تنوضوا صلاه الفجر. شوفوا انا بعد المره النهار باش ما نكذبش عليكم كان بحال كنصلي الظهر كنكون متبوعه بشي حاجه، ولا فاش كنوض الله يقبل نصلي الفجر كنصليه وكنجلس نقرا. كنقول ضروري نستغل هذه الفرصه اللي ما كيكون تبعك والو، وليداتك تيكونوا ناعسين. كنبقى نقرا حتى كيقرب ليا وقت المدرسه، فاش كتكون ريتاج قاري. فاش كتكون قاري دابا ما كاينش القرايه ديما، لان كيقراو غير تقريبا 3 ايام في الاسبوع. دابا خلاص راه عطله. كنقرا حتى كنقرب نديها وكنصلي الصبح ديالي وعاد كنديها. وفاش في نص النهار الاخر يعني كنشوف الوقيته اللي نكون انا مساليه وكنجلس نقرا. مع الفجر ضروري كتكون عندي ديك الوقيته. الله يهدينا يا ربي، ما نبقاوش تابعين غير الدنيا، نديرو حتى الاخيره اللي هي دايما لينا نقراو القران، نصليو صلاتنا فمنا على كلام العار. هذا هو العدو، هذا هو اللي تيدينا لجهنم. والله يهدينا ويسامح علينا. المهم اخواتاتي نتمنى هذا التحدي يعجبكم. ما نطولش عليكم الفيديو بزاف باش يتحط لكم في نفس النهار، حيت عندي الكونيكسيون ميته. نتمنى خواتاتي اي وحده شجعي اختي راسك، ما تقوليش واش انا من جاتني 100 درهم. راه والله البنات راه كنا هكاك. راه الا شتي هذه ديال درهم وجوج كون ما زيرناش راسنا راه ما نديروهاش. وهذه ديال 5 دراهم انا راه دابا تقريبا شهرين ولا 3 شهور ما كتوجدش ليا كل نهار. كنبقى نتقاتل كندير بحال فيا كريدي باش نحطها، باش ما نضيعش التحدي، لان ما غتوفريش الا ما درتيش هادشي. راه والله ما توفري بزمنك، وماشي غتوفري حيت موفرين عندك، راه غير غديري كنقولوا غتغمضي عينك شويه هنا وشويه هنا وتقوري واحد البركه. باش اختي الوقت صعيبه صعيبه صعيبه، الله يرحمنا من عنده. وباقا غتصعب. راه شوفوا راه غيتزاد في كل شيء على اللي كيقولوا بفمهم. حنا راه تنطلبوا الله يلطف بينا، ولكن المراه هي اللي خصها. ما يمكنش تصيفطي راجلك. تنقولها لكم دائما توكلي على الله. راجلك الا كان خدام بواحد الصالير راه ما يمكنش غادي تقولي له سير سرق وزيدني. غتمشي على قدر راجلك، الله يفرج عليكم. تقدري تخدمي انت من دارك تعاوني راسك، ولكن انت المراه هي اللي كيفاش كتكون شاده المصروف هي اللي خصها تعرف تصرف. والراجل حتى هو يقدر هذيك المراه. لان كاين شي رجال مثلا تيشوف وحده اخرى قالت راه انايا 1000 درهم كفاتني، يقول ومال هذيك كتقدى 1000 درهم وانت اللي ما كتقدكش. لا خويا، راه هذيك ما قداتها 1000 درهم الا وراه مسكينه خصك تعلق ليها الكراض. لحقاش كتقاتل على واحد شوفوا انا كيجوني شي تعرف تقول لك اختي التقسيم ديال 1000 درهم فيها 6 الناس فيها 5 الناس. راه الله يكون في العوان. وديما كنقولها لكم الانسان اللي عنده ما يبقاش يتنمر على وانتم كتضحكوا على راسكم. 1000 درهم واش غدير لك هذا الوقت؟ راه ما غدير لك والو. ولكن شنو غديري؟ ها هي ما غدير لك والو. شنو غديري؟ غتخدمي وتقاتلي وتزيدي تصبري وتحاولي تعاوني راسك من دارك وراجلك عاوتاني يتقاتل. ولكن راه ما عندك ما ديري، غتصبري حتى ربي يفرج من عنده. لان شوفوا البنات راه عندكم الرزق الله سبحانه وتعالى هو اللي قادر به. يعني ربي الا كتب لك الغنى اما انت تقدري ديري اسباب تخدمي هنا وهنا وهنا، ولكن الله سبحانه وتعالى الا ما كتبلكش تولي بخير عليك لاباس عليك راه هكاك غتبقى. عاوتاني الوليدات راه الا ما رزقكش الله راه كديري جميع الاسباب. يعني كل شيء في يد الله. علاش حنا غنبقاو ندابزوا مع قدر الله؟ استغفر الله العظيم. غنصبروا ونحتسبوا امرنا لله سبحانه وتعالى. ما عرفنا الاخره ديالنا كيفاش غادي تكون. نتمنى من الله هذا الشيء اللي بنادم كيدوز عليه صعيب في الدنيا في الاخره يكون عنده ان شاء الله الجنات النعيم يا ربي. والدنيا فايته باش ما عطى الله، ولكن كنتقاتلوا على وليداتنا وكنصبروا على وليداتنا. والراجل حتى هو خصو يصبر ويقدر مرته اللي كتقدر له داك البركه اللي كيجيب لها وكتحاول. راه شوفوا كتلقاي المراه مسكينه كتحيد 10 دراهم 5 دراهم 2 دراهم درهم وكتلقط وتشري طليمطات، عاوتاني تجمع من هنا ومن هنا وتشري كاسرونات وتجمع من هنا وتشري كيسان وتجمع من هنا باش كتول دويرتها. راه الوقت هكا دايره ما عندنا ما نديرو بالنسبه للناس اللي ما عندهمش. وحتى الناس اللي عندهم راه كنقولها لكم ديما الله يكون في العون. ازمت على الجميع، لان اللي عنده الكثير كان غادي بواحد المصروف
كثير، ولكن فاش غلات الوقت داك المصروف هو براسو اللي كان كافيه ما بقاش مكافي معاه، لحقاش كان غادي بواحد السيستيم طالع ودابا ما يمكنلوش يهبط، راه كتجي صعيبه بالخصوص لو كانوا الوليدات. الله يحضر البركه لكل واحد يا ربي، والله يهدينا على نفوسنا. ونتمنى خوتي هذا التحدي يعجبكم وتوقدوا البنات، والله الا غير زيروا راسكم. الا ما وجدتش هذا الشهر ماشي مشكل، ندير واحد الجدول. انا ما بغيتش ندير لكم دابا الجدول، ديروا جدول هذا الشهر ما وجدات ليش نحسبوا كريدي فيا عاوتاني. كما قلت لكم وجدات لي نجمعها 25 درهم في السيمانه، وجدات لي هكايا نديرو نحط 50 درهم في 50 نقسمها. المهم حاولي ديك 100 درهم تقوريها بداك الشهر، سواء تحطي بالنهار سواء بالسيمانه سواء بال 15 يوم سواء بالشهر. المهم حاولي ما امكن شويه من هنا وشويه من هنا وشويه من هنا. شي شهر تزيرتي جاو ضياف ممكن يوقعوا لك شي حويجات، ماشي مشكل. تنفسي عاوتاني، تقدر واحد الشهير يكون مفاجئ تزيدي، واخا تحطي 10 دراهم مع ديك 100 درهم زايده، وهانتي غتعوضي داك الشهير اللي ما حطيتيش. المهم اخواتاتي غنختم معكم فيديو هنا حقاش راه بان ليا طوالت الهضره. ونتمنى من الله عز وجل ومنكم ما تنساونيش من اللايكات ديالكم ومن البارطاج مع الاهل والاصدقاء. الله يوقف معكم دنيا واخره ويسر لكم ويحضر لكم البركه والرزق في صحيحتكم وفي ضوء عويناتكم يا ربي الحبيب. يلا اخواتاتي شريو الحصالات باش نبداو ان شاء الله، وبسلامه عليكم.